ما ودعتني عسى ربي يسامحها، خلتني يا سافر بهمي مع احزاني، يا ليتها جاتني وافرح ومازحها، وسمعه من قصيدي واخر الحاني، لجا بجلال الغضي يقومي وامدحها، وقولي ما مثلها قصي ولا داني، من كثر ما احبها ما ودي اجرحها، تخطي واقول الخطا من واحد ثاني، خلي ذبحني وانا لجيت بذبحها، ارمي بسيف الهوى وخالف احصاني، قضيتي بالهوى ما ودي اشرحها، اخشى على صاحبي واخاف عدواني، بعض الموده دموع العين تفضحها، هذه ظروف الهوى تمر وتنهاني.